السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ النهاردة قررت انضف الميكروويف. زي ما انتوا شايفين الدهون في كل حتة، على الباب ومن جوه والجنب ومن فوق. فلقيت لكم طريقة حلوة خالص سهلت عليا ان انا انضفه. جبت الخل وجبت طبق صيني فيه مية، حطيت فيه الخل وحطيت الطبق فين؟ جوه الميكروويف، وقفلت الباب وظبطت التايم على دقيقتين. دلوقتي هفتح الباب عشان الوقت خلص. هنلاقي ايه؟ هنلاقي الدهون كلها ساحت زي ما انتوا شايفين. فجبت فوطة وقعدت امسح بيها الدهون. شايفين الدهون سهلة جدا تطلع في الفوطة، بدل ما اجيب ليفة وبريل واقعد ادعك في الميكرويف من جوه واتعب. بس الطبق ده الوحيد اللي انا غسلته، ومسحت كمان من جوه. شايفين الدهون بتطلع سهلة خالص. دلوقتي هركبه بقى وارجعه تاني مكانه. ادي الطبق رجع نظيف جدا جدا جدا، والطريقة دي لازم تستخدموها، ويا ريت ننضف الميكروويف كل شهر، هيسهل علينا حاجات كتير قوي. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش اللايك وسبسكرايب.